انا اريدك ان تقترب الان وتبدا تعطينا فكرة عن حياتكم. انت طبعا قلت لي ذهبت وعمرك في السادسة وطردتم وعمرك تقريبا كان 16 او 17، صح؟ اه، تماما، بالتقريب. يعني انت 16 انت سنة. عشت 6 سنوات في الجزائر كطفل. لا، اكثر من 6 سنوات، من 62 حتى 75. انت قلت ذهبت عمرك 6 وغادرت عمرك، صح، اكثر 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 اكثر، ايوه صح، انا في الحساب ضعيف المهم شوي. على كل حال. قل لنا كيف كانت حياتك مع الجيران، مع حياتكم، يعني ما قبل العاصفه، ما قبل الطرد. هو صراحة راه المعاملات ديال المغربي والاخلاق ديال كل مغربي هي اللي كتخلي على اساس ان تكون المكانة ديالو مزيانه ما بين الجيران وما بين الاصدقاء وما بين الاحباب مثلا والمعارف. راه التصرفات ديال اي مغربي هي اللي كتلزم الاخر على اساس انه يتعامل معه به. ولكن هذا لا يمنع ان اثناء بطبيعة الحال الدراسة الى غير ذلك كانت تحرشات كثيرة من الاطفال الجزائريين اللي كانوا كيقراوا معايا بالخصوص. لحظة لحظه، انا هذه حقبة مهمة جدا، يعني كان نوع من التمييز انك مغربي، لم تذوبوا في المجتمع الجزائري، كان كانت ينظر اليكم. حتى فعلا كانت حتى من بعض الاساتذة، واتذكر جيدا واحد الاستاذ ديال الرياضيات كان يكرهني، مع العلم شخصياً؟ انني شخصيا، مع العلم كنت انا الاول في القسم. ما كنتش نخليه يتكلم، ما عندوش فين يتكلم، وكان يكرهني. وعندي واحد الصوره في حفل ديال اخر السنه، والله العلي العظيم الى المصور خدا له الصورة وهو يشاهدني ويوجه لي نظرات ديال الكراهيه، ما يمكنش ديال الكراهيه. فقط يمكن انك كنت مشاغب واذيته، معقول لا. ان لا. هذا لأنني لانه لا، لانني كنت مغربي فقط، هذا هو اللي كاين، ما كانش شي حاجة اخرى. يعني واللي كنت تشعر بهذا كنت مغربي وكنت متميز داخل المؤسسه، لان كانوا كل الاساتذة الاخرين يحبونني كثيرا وكانوا يقدمونني في الصفوف الاولى، وحتى مثلا في الحفلات الى غير ذلك. وسنويا كنت الحمد لله كنت اتمكن ان احصل على العديد من الجوائز سنويا. المهم الى ان جاءت طبيعة الحال اللحظات ديال الطرد، ولكن قبل عملية الطرد والاخراج ديالنا من المنزل عانى الوالد ديالي من واحد العدد ديال المضايقات، مضايقات بطبيعة الحال من رجال الامن، سواء من المخابرات اللي كانت تابعه للدرك او الجيش ولا حتى ديال الشرطه. كانوا كل مرة كيجيو اما يتم الاستدعاء ديالو، ياخذوه من المعمل، بمعنى من شركة سوناتراك من مدينة ارزو، او لا بعض المرات من المنزل. وتم التفتيش حتى ديال المنزل ديالنا عده مرات من طرف رجال السلطة الجزائريين، هذه بايام قبل العملية ديال الطرد. هي كانت بدات العملية ديال الطرد بدات. عفوا، هل كل الاسر المغربية كانت تعاني ما تعانونه انتم، ام ان الموضوع مقتصر على اسرتك فقط؟ لا، هذا امر ربما كان مقتصر على اسرتي، بحكم ان الوالد ديالي كان في الجيش، بمعنى عنده اطلاع على امور كثيرة الى غير ذلك. هنا باش يعرفوا واش عنده تنسيق، لان كانت التهم التي وجهت للوالد، التهمة الاولى متعلقه بان السيد ميمون معيسى كان هو المسؤول عن جمع اموال عن المغاربة القاطنين في الغرب الجزائري وارسالها الى المغرب من اجل المساعدة في المسيرة الخضراء. هذه تهمه. وكانوا يناديوا عليه الى ذلك باش يبحثوا معاه في الامر. لما اقتربت الامور اكثر، كانت التهمة الثانية على اساس ان اتهم الوالد بانه يحبك بعض الامور المتعلقة بتفجير شركة سوناتاك، اللي هي شركة البترول الجزائرية المتواجدة في، وجاوا البيت ديالنا الى غير ذلك وقاموا بتفتيش ديال البيت في كل الاماكن. وبعد ذلك قاموا باختطاف الاخ ديالي الاكبر، الاخ محمد الله يرحمه. تم الاختطاف ديالو من الشركة اللي كان كيشتغل بها في مدينة ارزو، وحتى هي الشركة كانت تابعه شركة المانية، ولكن كانت تابعه للشركة ديال سوناتراك اللي كيصنعوا المواد المستخرجه من البترول الى غير ذلك. الاخ ديالي هذيك الليلة ما جاش للمنزل، انتظرناه ما جاش. والوالد انذاك مشى تواصل مع المعمل، وبالخصوص مع البواب، الناس اللي كانوا مكلفين بالبوابات ديال الشركه، وقالوا له على اساس ان جاوا بعض الاشخاص في سيارتين ودخلوا داخل الشركة واقتادوا معاهم الابن ديالك، مشى معاهم الابن ديالك، حنا ما عرفناش شكون هما هذوك الناس. وبالتالي عرف الوالد بان كانت هذه عملية احبكت بطبيعة الحال ودبرت للوالد والعائلة ديالو. وانا ذاك حاولت اتواصل مع كل الضباط اللي كانت عنده علاقة معهم، الضباط الجزائريين وكانوا باقي في الجيش، وهذوك قاموا بالعمل ديالهم بطبيعة الحال. والاخ ديالي وجد في واحد سميتو ال barrage، بمعنى مركز دركي، مركز موجود في الطريق دركي للدرك. كان هما اللي وقفوا ديك السيارة اللي كانت غادي تاخذ الاخ ديالي وتسلمه الى البوليزاريو. هكذا قالوا لكم هكذا؟ هادشي اللي قالوا له الاصدقاء ديالو اللي في الجيش، قالوا له الابن ديالك كانوا خداوه وكانوا غادي يسلموه للبوليزاريو. هادو الضباط ديال الجيش الجزائري الجزائريين هم من اخبروا الوالدين. اذا قالوا له خصك تاخذ الاحتياطات ديالك السي ميمون. ولكن ايام بعد ذلك جاو كان يوم، هذاك اليوم كان الوالد موجد داير واحد الحفل، ماشي حفل ولكن مأدبة عشاء، وكان مستدعي فيها رئيس البلدية اللي هو كان الجار ديالنا، وثم معاه واحد الضابط ديال الدرك اللي كان صديق ديالو كان تعرفه، وكاين واحد رجل اعمال مغربي اللي كان متواجد، وهذا الرجل الاعمال كانت عنده الجنسية الجزائرية ومغربيه في نفس الوقت. وكانت الوالدة كانت تحضر. انا في هذيك العشية انا يلاه جيت من الثانوي، كنت في قسم الثانوي، جيت بعد المغرب مباشره. دخلت للدار، نزلت المحفظة ديالي في البهو ديال المنزل، ال couloir، ومشيت مباشرة لعند المطبخ. بطبيعة الحال ملي كيجي التلميذ والبرد، كان البرد وكانت الامطار كتنزل الى ذلك، وكان واحد البرد خالص، التلميذ يجي جيعان. مشيت مباشرة للمطبخ وطلبت من الوالده، قلت لها واش كاين ما باش تعتقينا بها الوالده؟ قالت لي سير شوف، خذ الا بغيت شي حاجة خذها من راه تما في فريجيدير، خذ ودير في الخبز. دابا راك شوف فيا راني، قالت لي راني لاهية نوجد العشاء للضياف اللي غادي يجيو. حنا كننتظروا الضياف. فاذا به في هذيك اللحظة بالضبط كنسمعوا واحد الدق دق بالباب قوي. دابا انت داخل الان في يوم الترحيل ولا ما زالت احداث قبل؟ انا في يوم الترحيل، راني في يوم الترحيل. دابا خليني استعد نفسيا، الله يرحم لك الوالده، لانه دابا انت ستحدثنا عن شهادة رايتها بام عينك، وكان عمرك 16 سنه، قلت 16 سنه. تماما. في يوم الترحيل. يوم عدت من المدرسة جوعان، تبحث عن شيء في المطبخ، ايوه، قالت لك الوالدة ايوه. سير، قالت لي سير خذ شوف في الثلاجه، خذ داكشي اللي وجدته. انا دابا راني لاهية في ايجاد المأدوبات ديال العشاء للضيوف اللي غادي يجيو. على كل حال انا ذاك كان واحد دق قوي في الباب، والوليد كان يعزم على اساس انه يصلي المغرب، كان غادي يصلي المغرب. قالنا حتى واحد ما يفتح الباب، هذا الدق في الباب او هذا الضرب على الباب ماشي بريء. يعني من نوع الدقه. عرف انه في شيء. عرف بان، لان كان كيتصادر في هذيك اللحظه. لما فتح الباب دخلوا مباشره، جاو داخلين لابسين زي مدني، ولكن فاتحين المعاطف ديالهم، فاتحين المعطف ويوريو الناس السلاح اللي كان عندهم داخل تحت المعطف، وهما الرشاشات الصغيرة كيتسماو ال MAT 44، هذه MAT 44، رشاشات امنية كانوا كيديروها تحت. اذا وراونا هذاك السلاح وانا انبهرنا في هذاك الامر في هذيك اللحظه. قالوا الوالد، قالوا له قول للزوجة ديالك باش تجمعوا الاغراض ديالكم، غادي تمشي للمغرب. الوالد قال لهم مرحبا. مصطفى، قبلها ما اعطوكم انذار؟ ما قالوا لكم انكم لا لا. ستغادرون؟ بدون اخبار سابق، بدون اشعار، بدون كذا. وهذه المسالة هذه تمت على جميع المغاربه. راني غادي نجيك من بعد نقول لك الحالات مثلا اللي كان طبعا انت تتحدث هنا عن تتحدث عن ليلة العيد ولا يوم العيد؟ لا لا، كان داز العيد. احنا يوم 27 ديسمبر، كان داز يوم العيد. العيد كان في ال10 ايام الاولى من شهر دجنبر. العملية ديال يعني لم يتم ترحيل المغاربة كلهم في يومه في لا لا. الترحيل لم يكن للمغاربه، كان في لا لا، بدات بايام قليله قبل العيد، ثم استمرت ايام العيد، ثم بعد العيد الى نهاية شهر دجنبر. احنا تقريبا كنا مع المجموعة الاخيرة اللي غادي. طيب، صورنا المشهد وانت ترى اولئك الناس في بيتكم لاول مره، وكيف كان المشهد المرعب هذا؟ تماما. الوالد ديالي مشى تكلم مع الوالدة الى غير ذلك. الوالدة طفات النار على المسائل اللي كانت باقي تطبخ الى غير ذلك، طفات عليهم النار. الله. اطفأت النار ومشات المسكينة للبيت ديالها وبقات كتجمع الاغراض ديالها. انا ذاك ماذا اشاهد؟ كانوا زوج ديال المدنيين. دخلوا نحن كنقولوا لها الصاله، بمعنى البيت او نعم. الصالون يعني. الصالون، ايوه الصالون. وحنا كان عندنا صالون من طراز مغربي 100%، حتى الزربيه اللي كانت في الارض راه الاخوة المغاربة يعرفوها، كانت زربيه رباطيه شراها الوالد من مدينة الرباط وحولها الى الجزائر. زربيه رباطيه بيضاء نصيعه البياض. وكانت الوالدة ديالي خوفا على اساس انها من انها تتوسخ ديك الزربيه، كانت مسكينه دايرة واحد البلاستيك. بلاستيك الميكا. بلاستيك بيضاء مغلفه، مسكينه كبيرة مغلفه بهذيك الزربيه. وملي هذيك باش كانت كتخاف، ولكن ملي كانوا غادي يجيو الضياف كانت ازالت هذيك الميكا، ازالت هذيك. فاذا بي انظر لهذوك الزوج من رجال الامن، انا واقف عند الباب وكنشوف فيهم، دخلوا وطلعوا فوق الزربيه بالاحذيه ديالهم، والاحذيه ديالهم كانت وسخة عامرة بالغيس، تراب زائد الامطار الى غير ذلك، وطلعوا فوق هذيك الزربيه كيتمشاو. وكنسمع واحد سيقول للاخر، قال له: شوف هذا المروكي كيفاش عايش هنا. قال له: عايش كما الملك نتاعهم. لا اله الا الله. والله العلي العظيم، والله العلي العظيم الا تنزل لي في الاذن هذه الكلمه. وانا شفت فيهم من القدم ديالهم حتى للراس ديالهم، شفت فيهم واحد النظره، نظره زعما ديال. بعدين الوالد انا ذاك قال لنا، حنا كنا الاخوان الكبار وداك الشيء اللي متواجدين في المنزل، قالنا: الهاو مع الاخوان ديالكم الى غير ذلك، جمعوهم باش. المهم جينا خارجين، واثناء الخروج ديالنا، انا اثناء الخروج ما حملته في يدي هي المحفظة اللي كنت جيت بها من المؤسسه، وهذيك كانت عربون ديال استكمال الدراسة ديالي الحمد لله في البلد ديالي. حملت المحفظة وشديت من اليد ديال واحد. ماذا تقصد بالمحفظه؟ يعني ما يحتفظ بالاوراق ولا محفظة لا لا، هذه محفظة مدرسيه، محفظة مدرسيه. اه، الشنطة ديال المدرسه. اه، الشنطة ديال المدرسه، هذه اللي من جيت من الثانوي كنت نزلتها في الباب، ما خديتهاش للبيت، البيت ديالي. يعني الغرفة ديالي، ولكن نزلتها بالباب فقط، وكنت جيعان، مشيت مباشرة للمطبخ اطلب الاكل، اطلب الاغاثه، فاذا ولم اعلم انني ساصوم ليومين. المهم على كل حال من هذا ما علمناه بطبيعة الحال. من بعد الوالدة زغرتت، دارت واحد الزغروته، دارت واحد الزغروته، دارت واحد الزغروته، دارت واحد الزغروته. انقطع صوتك انا بالنسبة لي لم اسمع. انقطع صوتك عندما قلت انك حطيت الحقيبة في الباهو. من بعد من جينا خارجين، من جاو مخرجيننا من المنزل، ما حملته انا من المنزل هي الحقيبة ديالي فقط، حقيبة المدرسية هذيك هي اللي كانت عربون من اجل استكمال الحمد لله دراستي بالمغرب. فيها اوراقك، كان فيها اوراقك؟ فيها اوراقي، فيها الدفاتر ديالي، فيها الكتب الى غير ذلك والمستلزمات المدرسية فقط، هذا الشيء اللي كانت فيها. على كل حال من جينا خارجين، حنا كانت عندنا المنزل مرتفع عالي، وكان فيه الدرج كينزلوا للمدخل اللي كانت عبارة عن حديقه، ثم عاد الباب الخارجي كنخرجوا. اذا من جينا نازلين حنا مع الدرج، الوالدة نتاعي اطلقت زغروده. احنا ما عرفناش كيفاش الوالدة اطلقت زغروده، ولكن انا بقيت اتساءل. فاذا به الوالد ديالي يتوجه بالكلام لهذوك رجال الامن، قال لهم: اتعلمون لماذا انا طلبت من الزوجة ديالي تزغرت؟ بقاو ساكتين ما عرفوش. قال لهم: طلبت منها تزغرت مرتين، المرة الاولى يوم كان الاستقلال ديال الجزائر واستقلت الجزائر ودخلت بالابناء ديالي للجزائر، والمرة الثانية بمعنى يوم غادرت البيت بالمغرب، ويوم استقلت الجزائر وغادرت البيت ديالي المغرب واطلقت الزغروته الاولى، والزغروته الثانية يوم انني انا ساستقل من الجزائر وساعود الى المغرب. والله العظيم ما لم يتفوهوا بكلمه واحده، بقوا ساكتين. قال لهم: انا فقط لي لكم طلب واحد، وهو عندي ابن اخر غير موجود معنا في البيت، هو موجود في مدينة وهران التي كانت تبعد علينا بحوالي 87 كيلومتر، وكان في القسم الداخلي لانه كان كيدرس في التخصص تقني، وكان في سنة البكالوريا، هو كان في سنة البكالوريا، هو الاسم ديالو حسن. الى راه موجود الاخ المشرف. الا كان موجود الاخ حسن يطلعوا، لانه غادي يكمل القصة ديال العائله، بمعنى ما عاناه حسن من بعدنا. من حسن عاد ولم يجدكم طبعا. بطبيعة الحال، هو من اللي رجع للبيت ما وجدناش في البيت. اذا هنا كانت ماساة اخرى اللي غادي يعيشها الاخ حسن. اذا هنا تم بطبيعة الحال قالوا له: فاش غادي تمشي انت تجيب الولد ديالك، الابن ديالك؟ قال لهم: يمنحوني ساعتين، منحوني 2 ساعتين، غادي نمشي نجيب الابن ديالي، نخرج السيارة ونمشي نجيب الابن ديالي. قالوا له: المفاتيح ديال السيارة وينهم؟ دارهم في الجيب، قال لهم: ها هم المفاتيح. خداو له المفاتيح، قالوا له: الابن ديالك ستجده في المنطقة الحدوديه، في الحدود. قال لهم السياره. اخذوا السيارة طبعا، اخذوا السيارة واخذوا المنزل وكل شيء، كل شيء، اللوازم اللي موجودة في المنزل. هذه تمت المصادرة ديال جميع الممتلكات ديالنا. انا ذاك الوالد قال لهم: الحمد لله، انا ربيت الرجال وما غاديش نخاف على الابناء ديالي لانهم رجال. اذا كان السي حسن موجود يطلع باش يكمل. اكمل انت، اكمل انت، المشرف. المهم عنه، اكمل، أكمل. بعد ذلك تم الاقتياد ديالنا في شاحنة خاصة اللي جات لاجلنا فقط، حافله صغيره، ماشي شاحنه، حافلة صغيرة تابعه للامن. خداونا المخفر الشرطة مباشره. ايوا في مخفر الشرطة لما نزلنا وانزلونا ماشي من المدخل الرئيسي هذاك المخفر ديال الشرطه، الكوميساريه الكبرى، ولكن انزلونا في الظهر ديالها. كان في الظهر ديالها موجودة واحد ساحة كبيرة وغير مغطاة، ولما دخلنا من هذيك الساحة وجدنا العديد من المغاربه، نساء واطفالا وشيوخا، تحت الامطار، تحت رحمه الامطار، وفوق الارض جالسين مساكين والبرد قارس والاطفال يبكي والى غير ذلك، وكل ام واب يحاول ما امكن انه يقي الابن ديالو ولا الابناء ديالو من هذاك البرد ومن ذيك الامطار بالوسائل المتاحة له. تم ادخال الاب ديالنا ودخلونا معاه حنايا. انتم الان في قسم الشرطه، صح؟ في قسم الشرطه. تم الادخال ديال الاب ديالنا الى غير ذلك وطلبوا الوثائق ديالو. قدم لهم بعض الوثائق، بالخصوص جوازات السفر، لان الوثائق اللي كان عندها ارتباط بالجيش وشهادات ديال اللي تعطات وزارة المجاهدين الجزائرية الى غير ذلك، هذيك ما بينهاش، ما كانتش موجودة عنده، كانت عند الوالده، كانت عند الام، هي اللي كانت محتفظة على ذوك الوثائق. المهم هو بعد ذلك، من بعد ما صوروهم هو والاخ ديالي، لان كانوا كل مغربي اللي يتجاوز 18 سنة في العمر ديالو كان يتم اعطاء لوحة باليد ديالو وتوضعوا فيها واحد رقم استدلالي، وكيصوروه من الواجهة مباشرة وبالجانب، بحال اسرى الحرب، بحال اسرى حرب ولا اسرى سجون، بمعية هذاك الرقم اللي كيكون تيحملوا بيده، بمعنى اللي كتب في هذيك اللوحة اللي تعطات له. بعد ذلك دخلوهم للسجون التابعة لذاك المخفر وداخل السجون. كم كان عدد المحتجزين في ذلك القسم؟ كانوا كتار لدرجة ان الوالد ملي فتحوا له الباب ديال السجن اللي كانوا موجودين فيه، الغرفة اللي كانوا مسجونين فيها المغاربه، من فتحوا له الباب واحد المغربي تقريبا قريب يطيح مسكين، بمعنى انه كان اكتظاظ داخلي، اكتظاظ داخلي، كانوا كلهم واقفين. وانتم كاطفال في القسم، اين وضعوكم ايضا لا، في نفس المكان؟ احنا خلاونا مع الوالده، ولكن اخي الاكبر ووالدي هما اللي خداوهم داروهم في داخل الغرفة ديال السجن. وملي كانوا غادي يدخلوهم بقاو كيتكلموا مع الاخرين، كيقولوا لهم: دخلوا، زيروا زيروا لداخل، بمعنى دخلوا لداخل، حاولوا ما امكن انكم تلتحموا لداخل باش دخل الوالد، وغلقوا الباب بمعنى بالقوه، غلقوا الباب عليهم بالقوه. يحكي لنا الوالد انه كان مرة مره، بمعنى دوك الساعات اللي كانوا مسجونين فيها في ديك الغرفه، كانت كل مرة مثلا يجيبوا دلو فيه ماء بارد وكي كانوا يفرغوه تحت الباب باش حتى لا يتمكن السجناء من الجلوس في الارض، لان غادي الارض تبلل بالماء، وكان ماء بارد لان كان فصل الشتاء، حتى لا يتمكن لا الشيوخ ولا الناس الكبار انهم يجلسوا في الارض، ولكن خصهم يبقاو واقفين. وبالتالي كان واحد المجموعة ديال الشباب هما اللي كانوا مساكين يعني يحاولوا يساعدوا. ما الغرض؟ كان تعذيب هكذا؟ هذا تعذيب، هذا نوع من التعذيب بطبيعة الحال، تعذيب المغاربه. ناهيك. طيب، دعني اوقفك هنا، يعني عفوا، يعني بس انا اسف، انا متاكد ان المستمعين لا يريدوا ان اقاطعك، لكن انا احب افهم، يعني هذا الرغبة في، كان بامكانهم ان يرحلوكم في ظروف انسانيه محترمه، صح؟ يعني كما يرحل الناس، يعني ان ياتوا ويقولون لكم: لو سمحتوا، انتم غير مرغوب بكم في هذه البلاد، ويرحلوكم في ظروف انسانيه محترمه. لكن ممارسة الاذلال انت كيف تفسرها؟ لماذا؟ يعني ما مصلحته ان يعذب طفل او امراة او انسان كان يقاتل في جيش التحرير مثل ابيك يعني؟ والله ايش غادي نقول لك، هذا نوع من التعبير عن الكراهية والحقد الى غير ذلك اللي كانت تجاه المغاربه، لانه احنا واخا من كنا في الجزائر كنا تنسمعوا مجموعة من السباب اللي كانت كتوجه لنا، اما تيسبك، كيقول لك اما المروكي، مروكي الخانز، بمعنى المروكي المتسخ. هذا دائما اثناء ما هذا السباب اللي كان دائما، هذا السباب، اما يقول لك كيف يقول لك المروكي ايش؟ المروكي الخانز، الخانز بمعنى المروكي معروف. المتسخ. معروف. المتسخ. معروف. او لا يقول لك المروكي القبايلي. او زريعه الحسن الثاني. لا، لانهم كانوا كيكرهوا القبائل، الناس ديال القبائل نتاعهم. بمعنى انه الا سمعك ما تكلمت بالامازيغيه غادي يقول لك المروكي القبايلي. وكانت السبه الثالثة وهي المروكي اليهودي. الله الله. هادو ثلاثة ديال السباب اللي كنا تنسمعوهم يوميا يوميا، لدرجة انك توجد حتى الناس الكبار الى سبك مثلا طفل ولا الى غير ذلك من نفس السن ديالك، الكبار كيبقاو يضحكوا، الكبار من السن من الجزائري كيضحكوا، يعجب لهم الحال. يعني مسالة السب هذه قديمة من تلك الفتره. هذه راه كان هذا هو كان التعليم ديالهم، كانوا يعلموا لهم هذا الشيء. المهم، على كل حال. ايوه، ارجع الى قسم الشرطه، ايوه. نبقاو في قسم الشرطه. قلت لك هذه كانت نوع من انواع ديال التعذيب، بالاضافة بطبيعة الحال للسب والشتم والقذف اللي كان والنزع ديال الاغراض الخاصة ديال الناس والتفتيش ديالهم الى غير ذلك. هذه كلها امور تمت داخل المخافر، بالاضافة للمخافر الاخرى اللي كانت فيها تعذيب جسدي، واللي كانت فيها اغتصابات للنساء والفتيات المغربيات الى اخره داخل المخافر ديال الشرطة والمعتقلات اللي كانوا موضوعين فيها، وحتى لدرجة القتل. كاين بعض الحالات اللي عندنا احنا، من بينهم حالات العائلة ديالهم اللي قدموا شهادة لنا وقدموا شهادات ديالهم امام في مجلس حقوق الانسان في جنيف، امام لجنة الاختفاء القسري، اللي تم القتل ديالهم داخل المعتقلات الجزائريه، داخل المخابر ديال الشرطه، اثناء العملية ديال الطرد، اثناء عملية الطرد. اذا هذه كلها كانت امور عندها علاقة كيف قلت بالاذلال وبمعنى انه ينزل لك الراس ديالك للارض كيف ما كان، باي طريقه كانت. المهم، على كل حال، الى ان جاءت الثالثة صباحا، الثالثة يعني صباحا. لحظة لحظه، كم مكثتم في القسم؟ من الساعة كم الى الساعة كم؟ كانت حوالي تقريبا 7 هكذاك، 7، 7:30 من اللي غادرنا من المنزل، وصلنا مع ديك 8 هكذاك، 8، قول من 8. ليلا. منذ 8، هي ليلا، لان كان فصل الشتاء، كانت 8 ظلام، ديك الوقيته كان الليل، من 8 حتى 3 تقريبا صباحا. مع 3 صباحا جابوا الحافلات المخفر ديال الشرطة وبقاو تيركبونا. ديك الوقيته ركبونا معية المغاربة كاملين اللي كانوا غادي ياخذوهم للحدود، حدود الجزائرية المغربيه. وكانوا كبار، صغار، نساء، رجال، اولاد، كلكم. الاطفال من الرضع الى الشباب الى غير ذلك، الى الكهول، الى النساء، وكانوا معنا حتى الناس اللي خرجوهم من المستشفيات، اخرجوا المرضى من المستشفيات وجابوهم من المخافر ديال الشرطه، ومن بعد مساكين ركبوهم معنا في الحافلات. منهن نساء اللي كانوا حوامل، وكاين منهن الذين وضعن حملهن في طريق. في الحافله؟ اثناء الطريق، اثناء مثلا الطريق او التوجه الى الحدود المغربية الجزائريه، لان الحدود كانت تبعد علينا من مدينة مستغانم حوالي 340 كيلومتر. قلت لي اخرجوا مرضى كانوا في المستشفيات مغاربة وودوهم ترحيل. مباشرة مباشرة على المخافر ديال الشرطة ثم الترحيل، كباقي المغاربة اللي خداوهم من الاماكن ديال العمل ديالهم مباشرة المخافر ديال الشرطه، التلاميذ اللي خرجوهم من المؤسسات التعليمية مباشرة المخافر للحافلات ومباشرة الى الحدود دون الاخبار ولا اشعار ديال الاباء ديالهم ولا اولياء الامور ديالهم. المهم، على كل حال، حنا انا ذاك صافي اقلعت الحافلة اللي كنا فيها، وكانت سابقنا واحد المجموعة ديال الحافلات اخرى، وفي الطريق من كنا كنمروا على بعض المدن، لان كانت طلعت شوية النهار، كنا تنمروا على بعض المدن. كنا كنوجدوا جزائريين في الطريق اللي كانوا يكملون لنا السباب. انتم تيسبونا. مرحلون. احنا مرحلون، نحن كنا مرحلون، وكانوا من الجماهير الجزائرية اللي كانت متواجدة على جنبات الطريق في بعض مداخل ومخارج المدن، وكانوا يسبوا المغاربه، والبعض فيهم حتى انه كان يحمل حصى ويضرب هكذا، يضرب بالحصى الى غير ذلك: روحوا لبلادكم، روحوا لبلادكم، الى ذلك، مغاربة اليهود، مغاربة اليهود. هذا السباب هذا بهذا الشكل الاكثريه، الى ان وصلنا للنقطة الحدوديه ديال زوج بغال، اللي تسمى في الناحية المغربية بزوج بغال، والناحية ديال الجزائر حاليا بالعقيد لطفي. انذاك كانت كتسمى في الناحية ديال الجزائر بزوج فاقو. في المنطقة ديال المغرب كتسمى زوج بغال، والمنطقة ديال الجزائر في النقطة الحدوديه الجزائر كتسمى زوج فاقو. المهم، ملي وصلنا للحدود المغربية الجزائريه، صعد واحد ضابط جزائري برتبة ملازم، وبقى كيتكلم وقالنا: احنا كنعتذروا على هذا الامر هذا، ولكن هذا احنا غير الاستجابة للطلب الملك نتاعكم الحسن الثاني، هو اللي طلب عليكم على اساس انكم باش ترجعوا للبلاد ديالكم المغرب، وبالتالي الجزائر راهي غير كتلبي الطلب ديال الملك الحسن الثاني، ولكن كنتاسفوا لان بحكم ان المغرب فيه المجاعة وما فيهش الخيرات بحال اللي كاين في الجزائر الى ذلك، والناس كتعيش واحد الرعب داخل المغرب الى غير ذلك، وكاين فتنة كبيره، وكنتاسفوا لان هذوك الناس اللي دخلوا قبل منكم راهم ذبحوهم باش يوجدوهم كاكل لكم انتم اللي غادي تدخلوا اليوم. هذا الشيء كله من اجل مصطفى من اجل جيرانكم ترهيب وترعيب الناس. جيرانكم عندما جاءوا لكم بالحافلة يأخذوكم من البيت، الجيران الملاصقين لكم الذي عشتم معهم فترة طويلة، ما فيش كان ردة فعل مثلا؟ حد قال كانت حشومة؟ كانت ردة الفعل ديالهم مساكين. انا زعما نهضروا بكل صراحه، كانت عندنا معهم علاقة طيبه، الجيران اللي كانوا ملتصقين مع البيت ديالنا. الجيران ديالنا المباشرين، صراحة خرجوا مساكين كيبكيو كيبكيو. جاو بكوا عليكم. بكاو وجاو سلموا علينا وودعونا وقالوا لنا: ان شاء الله غادي نشوفوكم ان شاء الله عما قريب، وغادي ترجعوا ان شاء الله عما قريب، الى ذلك. هادشي اللي تمناوه هما مساكين، ولكن حنا كنا متاكدين بان ما كاينش رجوع، ما كانش يكون رجوع. اذا قلت لك الوالد انذاك نهض وتكلم مع ذاك العسكري، خطبه بقوه، والاخ ديالي الكبير بقى كيشد في الوالد ديالي باش ما يتعصبش اكثر، لان كان خاف عليه. ماذا عن اخوك الذي كان في وهران؟ هو حسن، هذا هو اللي موجود معنا. ايوه، هذا حسن غادي سيكمل. هذا دعوه يروي لنا. غادي نخليه بوحده، غادي يروي القصة ديالو، هو يروي القصة ديالو ان شاء الله. على كل حال، الاخ ديالي الكبير تكلم مع ذاك الضابط، قال له: ودي شوف، راه الوالد ديالي راه حتى هو راه كان ضابط سابق في الجيش الوطني الشعبي الجزائري، وكان سابقا في جيش التحرير الجزائري، وكانت الرتبة ديالو كذا الى غير ذلك. انا هذاك الضابط قال للوالد، قال له: الا عندك الوثائق اللي تثبت ذلك، انت دابا غادي تنزل وغادي نرجعوك للمنزل ديالك. قال له الوالد: حرام في الدين، حرام علي ان اوجه الوجه ديالي للاتجاه الاخر. انا وصلت حتى للبلاد ديالي وحدود ديال البلد ديالي، والحمد لله رب العالمين كرمني من هذا الامر، غادي ندخل للبلاد ديالي. وهو من تكلم على المجاعة في المغرب الى غير ذلك، لان الوالد ديالي قبل العملية ديال الطرد، بمعنى في فصل الصيف، كان دخل للمغرب وبالسياره ديالو، وملي كان راجع، لان ما جلسش بزاف، جلس واحد الاسبوع تقريبا على اغراض ديالو خاصه، وملي كان راجع للجزائر في الحدود، لان كان قبل هذا الشيء، قبل العملية ديال الطرد، هذا في الصيف قلت لك في شهر 7 اعتقد، وكانت عنده الحاويه ديالو ديال السيارة الاخير اللي في ظهر السيارة مليئة بجميع انواع ديال الفواكه. كتعرف انه فترة الصيف في المغرب الحمد لله يكون الدلاح، يكون البطيخ، يكون الخوخ، الى غير ذلك، كل شيء. هذا الحمد لله الخيرات كانت موجوده، وكانت la malle، بمعنى la malle ديالو ديال السياره، اللي هي الحمولة ديال السياره، كانت مليئه. وملي دخل الحدود فتح هذيك la malle ونادى على بعض الاصدقاء اللي كان كيعرفهم من الجزائريين تما، بالخصوص واحد الضابط ديال الجمارك، وجاو وكانوا خداو بعض شي حبات ديال الدلاح. اذا هذه العملية حكاها الوالد لهذاك الضابط اللي طلع، قال له: انت اللي كتقول المغرب فيه المجاعه. قال له: غير انا غير هذه 3 شهور. قال له: الا راه كان فلان هنا موجود، بمعنى فلان الضابط فلان، الا كان موجود هنا الغالي نادي عليه، والا كان مثلا ال commissaire ضابط الشرطة اللي موجود عندكم هنا راه باقي كاين هنايا، قال له نادي عليه. هذه 3 شهور قال له سبقت. قال له ناديت عليهم وجاو خداو ما طاب من الارزاق اللي كنت جبتها معايا من المغرب. الله الله. ودابا انت كتقول بان المغرب فيه المجاعه، قالوا ما تحشمش. ايوا تما اللي الاخ ديالي تدخل وقال له، وطلب زعما من الاب ديالي باش يجلس، وطلبنا منه احنا، رغبنا الوالد باش يجلس. ايوا انا ذاك ملي نزلنا في طيب، لحظة، في لا، قبل المنطقة الحدوديه، واش غادي نقول لك؟ لا لا، قبل ظروف السفر، يعني انت كم قطعتموها؟ يعني اولا من الساعة 8 خرجتم من البيت، 8، 9، 10، 11، 12، 1، 2، 3، يعني هذه 8 ساعات وانتم في القسم تقريبا الى 9 ساعات. ثم بعد ذلك وانتم عندما اركبوكم على الحافلات، كم من القسم الى ان وصلتم الى حدود وجده او الى جوج بغال؟ 11 ساعه. 11 ساعة وانتم فوق الحافلات. 11 ساعة طريق، لانه وصلنا تقريبا مع ديك الزوج، زوج ونص في احكي لنا ظروف السفر توقفتم؟ لا، لان الحافلات كانت كتمشى ببطء كبير، فهمت؟ ما كانتش كتسرع، ما كانتش كتمشى بسرعه، كتمشى ببطء كبير. وبالاضافة ان داخل الحافلات كان كل حافلة فيها دركيين او لا جنديين كيحملوا السلاح، واحد في الوراء، وراء في المؤخرة ديال الحافله، واحد في المقدمة ديال الحافله، يحرسون هاد المغاربة اللي هما مدنيين، ما عندهم مساكين غير الابناء ديالهم اللي شادينهم في يديهم. طيب، اشرح لي هذه، كم قلت لي؟ كم ساعة؟ 11 ساعه، 11 ساعه. 11 ساعه، الاكل، قضاء الحاجه، المرضى، الاطفال اللي مثلكم. لا والو. كيف؟ واحد لا، زير راسك صافي. ايش والو؟ ايش اللي والو؟ ما كانش نزول نهائيا من الحافلات، لدرجة ان، شوف شوف، لدرجة ان بعض الامهات بغاو غير الماء باش يرضعوا الاطفال ديالهم، لان كانت عندهم ديك الغبرة ديال الحليب ديال الاطفال، وكان خاصهم الماء مساكين باش، وامتنعوا باش يعطوا لهم هذيك البودره، بمعنى ذاك الغبرة ديال الحليب، ذاك المسحوق الحليب. لا اكل، لا اكل، لا شرب، لا والو. احنا ما كان عندنا والو في البطن، كنا جوعانين وعطشانين، ما شربنا ماء، ما اكلنا اكل. مثلا حنا منذ 7:30 من بعد الخروج ديالنا من المنزل ما شربنا ماء، ما اكلنا اكل، حتى اثناء الطريق الى حدود وصلنا الى الحدود. اذا ما توقفت الحافلة مثلا في منتصف الطريق تقول يا جماعه، اللي ناوي يريد شم هواء، اللي ناوي يروح المنتجع. صخره، اللي المنتجع. ما في service في الطريق؟ ما فيش service؟ ما كانش service، ما كانش، لا والو، ما موجودش، ما موجودش نهائيا. لا اله الا الله. الى ان نزلنا في محطة بطبيعة الحال ديال الحدود، وتما بدات عاود العملية ديال التفتيش من جديد لكل الامهات والاطفال الى غير ذلك، لدرجة ان واحد من الاخوان ديالي الصغار، سميتو عبد الله، ما عرفتش واش راه يكون حتى هو موجود في التحت، ولكن هذا كان صغير انذاك، كان في عمره 6 سنين، كان صغير. اخوك هذا؟ الاخ ديالي عبد الله هو ساكن في هولندا حاليا، دابا موجود في مدينة في هولندا، بهولندا. كان داير اليد ديالو، يديه بزوج كان دايرهم في الجوارب ديالو ديال السروال من البرد مسكين، كان داير اليدين ديالو في الجوارب ديال السروال ويرتجف. في الجيوب. في الجيوب ديال السروال، وكان يرتجف، وشاهدوا شافوا واحد رجل امن شافوه، قال له شوف هذاك ربما راه مخبي الفلوس اللي عطى له باه ولا عطات له امه في الجوارب، شوف له في الجيوب ديالو واش راه ممكن راه خايف على الفلوس اللي راهم مدسينهم تما ولا ذهب الى غير ذلك. وهو قال له خرج اليدين ديالك، شنو عندك في يديك؟ خرج يديك. زعف عليه وخرج مسكين الاخ ديالي يديه، وقال له افتح يديك. ملي فتح يديه كانت القريصات، هما يسمى بالخشيبات، هما اللي يدرسوا بهم في المدرسه، عرفتم دوك القريصات؟ ما هي القريص؟ يعني اقلام؟ هما الشكل بحال، لان كاين الخشيبات، كتعرف الخشيبات؟ الخشيبات الخشب. الخشيبات هما ادوات، الاقراص المدرسيه، الاقراص المدرسية اللي كيتعلموا بها الحساب، هي مصنوعة من البلاستيك. وجدوها في جيبه. هذيك. وجدوها في جيبه. هذيك. وجدوها في جيبه. هذاك الذهب ديال امه ولا الى غير ذلك. فاذا به من ورا لهم اليدين كانوا عندهم مسكين هذوك الاقراص على كل طيب حال. ماذا عن اشياء الناس؟ يعني مثلا ذهب النساء، الاشياء الثمينة التي كانت في البيوت. النساء كانوا يتم النزع في المنطقة الحدوديه بالخصوص، اي حاجة ديال الذهب كانت ظاهره، اللي ظهرت سواء كانت على العنق او بالاذان او بالايدي. اي امراة تحمل مثلا خواتم او مثلا اللي كان عندهم حلقات بالاذن الى ذلك، او لا اي سلسلة مثلا ذهبية بالعنق، يتم الانتزاع ديالها، واللي ما بغاتش يتم الانتزاع داكشي بقوه، انتزاع داكشي بقوه. صادروا كل شيء ثمين. صادروا كل شيء حتى الاموال، لان انا الوالد ديالي ملي فتشوه للمرة الثانيه، وكان يعتقد بان ماشي يكون عنده تفتيش لمرتين بعد تفتيش المره الاولى في المخفر ديال الشرطه، كانت عنده واحد حامل معاه واحد المجموعة ديال النقود الجزائرية بطبيعة الحال اللي كانت عنده، كانت في الجيب هذيك. هذيك خداوها له وعطاو له واحد الوصل مقابل هذاك الاموال اللي كانت عنده في الجيب. ومن بعد اخيرا، كيف استقبلتم في وجده؟ من بعد تجاوزنا للخط الحدودي الجزائري والوصول ديالنا الى الخط الحدودي المغربي، ثم كان حشد من المغاربة يدعون الله سبحانه وتعالى، رافعين الكفوف ديالهم وكيقولوا: حسبنا الله ونعم الوكيل من حتى لهنا غنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنساوش تشاركونا ارائكم في التعليقات وقولوا لنا شنو رايكم في هذا الموضوع، حيت رايكم كيهمنا بزاف. السلام عليكم.